قبل ما ابدا عاوزكم تتخيلوا معايا كده قصة حب بتبدأ بخطاب بسيط، بتفضل أكتر من 50 سنة موجودة. قصة حب بتفضل موجودة من خلال الصبر والإرادة وسط فوضى كبيرة موجودة وظروف مستحيلة، وهي رواية الحب في زمن الكوليرا لجابرييل غارسيا ماركيز، واحدة من أعظم قصص الحب اللي انت ممكن تقرأها في حياتك كلها. فيلا بينا نبدأ الحلقة واحكي لك ليه الرواية دي جميلة وليه لازم تقرأ الحب في زمن الكوليرا. ازيكم يا جماعه؟ اتمنى تكونوا بخير وصحه وسعاده. حلقه جديده، يعني مش هعتذر كتير عن التاخير، ولكن خلونا ندخل في الحلقه على طول. انا هتكلم النهارده عن واحده من افضل الروايات اللي انا قراتها تقريبا السنه دي. هي خدت مني شويه وقت، يعني كنت بقرا وبقعد، خصوصا ان انا مؤخرا مش بقيت بقرا كتير، ولكن هي الحب في زمن الكوليرا، واحده من اعظم قصص الحب والروايات اللي ممكن تقراها في حياتك. لواحد من الكتاب المفضلين والقريبين لقلبي، يعني هو جابرييل غارسيا ماركيز. خليني اقول لكم القصه. عايزك تتخيل معايا ان في قصه حب بتفضل وبتستمر اكتر من نص قرن، قصه بتجمع بين الصبر والاراده والحب، كل ده في وقت واحد، وقت صعب مليان امراض ومشاكل واوبئه وظروف صعبه. كل ده بيبقى فيه قصه حب نقدر نحكيها. ماركيز في الروايه دي مش بيحكي مجرد قصة حب عابرة زي اللي احنا بنسمعها في الافلام، ولكن يوريك ازاي ممكن المشاعر تقف في وش الزمن والمرض والموت. ماركيز دايما شهرته نابعة ان هو بيقدر يعمل مزيج جميل بين الواقع والخيال، وده ظهر بوضوح في الرواية دي اللي اتنشرت اول مرة سنة 1985، لكن هي لسه لحد دلوقتي واحدة من افضل الروايات اللي بتلهم كتاب كتير، واللي بيتم مناقشتها وقراءتها الى الان بين القراء. الرواية بتحكي عن شخصين، فلورنتينو وفيرمينا. فلورنتينو كان بيعشق فيرمينا، لكنها اختارت تتجوز شخص تاني وهو دكتور أوربينو. فيرمينا كانت شايفة ان حب فلورنتينو هو مجرد اندفاع شباب او حب هوائي يعني، وان دكتور أوربينو هو الشخص الامثل، بفضل ان هو شخص في مكانة اجتماعية كويسة وشخص مستقر، وانه بكل المقاييس زي ما بنقول كده عريس ما يترفضش. بعد وفاة الدكتور أوربينو، فلورنتينو عمره ما نسي حبه لفيرمينا، وبيقرر انه يعترف بحبه للمرة التانية بعد 50 سنة لفيرمينا. الجميل في الرواية قوي ان هي بتجمع بين الماضي والحاضر، ذكريات فلورنتينو مع فيرمينا وهم شباب، اللي تقريبا عاش على الذكريات دي حياته كلها. فيرمينا اللي كانت دايما بتوازن بين الواقع ومسؤولياتها، وان هو مجرد كل ده مجرد طيش شباب زي ما بنقول. كمان من اللحظات المحورية في الرواية لما والد فيرمينا بيكتشف العلاقة بين فلورنتينو وفيرمينا، فبيقرر ان هم يقطعوا علاقتهم ببعض، وبيتم سفر فيرمينا. وعلى الرغم من سفر فيرمينا ثم جوازها بعد كده، الا ان فلورنتينو عمره ما نسي حبه لها، وما بقاش عنده القدرة انه يحب تاني او يفكر حتى انه يرتبط مرة تانية، ولكن كرس حياته لحبه لها حتى لو هي في مكان تاني. رغم ان فيرمينا بعد سفرها شافت قصة فلورنتينو بشكل تاني، قررت ان هي تنهيها بمجرد ما رجعت. لكن حياة فلورنتينو بعد الرفض هي ما وقفتش، هو شخص اترقى في شغله واترقى في شركة السفن اللي كان شغال فيها، وعاش كمان سلسلة علاقات عابرة لتعويض فيرمينا. ورغم حبه الشديد لفيرمينا، رغم كده فلورنتينو كان حريص انه ما يظهرش اي ضعف، كمل حياته بنجاح رغم ان هو كان مخبي جواه ألم كبير هو مش قادر يتجاوزه. على الجانب الاخر حياة فيرمينا مع دكتور أوربينو اللي هو زوجها، كان طبيب وشخصية ناجحة ومرموقة في المجتمع. جوازهم كان مستقر جدا، لكن طبعا كان لا يخلو من المشاكل الموجودة فيه. الرواية طبعا من تفاصيلها ان هي بتحكي تفاصيل حياتهم اليومية، ده غير الروتين اللي سيطر على علاقتهم بعد كده. فيرمينا لم تكن بالسوء اللي ممكن الناس تشوفه من بعيد في الرواية، حتى بيبين ان في حياتهم اليومية او في حياة فيرمينا مع دكتور أوربينو هي كان فيها لحظات من الحميمية والدعم اللي هي ناتجة عن العشرة بين الزوجين. بعد أكتر من 50 سنة جواز بيتوفى دكتور أوربينو بسبب سقوطه في حادث، ودي كانت اللحظة اللي اتفتح فيها الباب لفلورنتينو إنه يعترف لفيرمينا بحبه للمرة التانية. وده كان في جنازة دكتور أوربينو اللي اعترف فيها فلورنتينو لفيرمينا إنه مازال بيحبها يعني. حتى عجبني بعد كده فلورنتينو وفيرمينا لما بيقرروا يعملوا رحلة نهرية، وبعدها بيتصالحوا عشان يعيدوا اكتشاف بعض للمرة التانية. الرحلة اللي كانت مليانة تأملات عن الحياة وعن السنين اللي ضاعت، أو الحب
اللي قدر يصمد مع مرور الزمن وتغير الأحداث. المشهد الجميل اللي كانوا بيرفعوا فيه العلم الأصفر على السفينة وكأنه إعلان عن رفضهم الخضوع لأي قيود سواء اجتماعية أو زمنية. فلورنتينو في الرواية دي هو مثال حي على إن الحب مش مجرد شعور لحظي، ولكن هو التزام وصبر. الراجل فضل 50 سنة مستني حبيبته. كمان في الرواية دي ماركيز بيوريك إن الحب مش مجرد هو شعور، ولكن هو محرك يقدر يحرك حياتك كلها في اتجاه معين. ففي الرواية بيوريك إن الحب هو مش بس تجربة فردية، لكن هو حياة كاملة. الرواية كمان بتسأل سؤال مهم: هل الحب ممكن يفضل بنفس قوته حتى مع مرور الزمن؟ الزمن في الرواية دي هو مش عدو للحب، لكن هو بيكشف حقيقة المشاعر دي وبيعيد تشكيلها بطريقة أعمق وبطريقة أصدق. فلورنتينو وفيرمينا في الرواية دي بيمثلوا الجوانب المختلفة للعلاقات مع الزمن. يعني فلورنتينو بيمثل الاستمرارية والوفاء، على عكس فيرمينا اللي بتجسد التغير والنضج. الكوليرا في الرواية هي مش مجرد وباء أو مش مجرد مرض جسدي، ولكن هي بتعبر عن الألم والمعاناة اللي بيعيشها الناس في حياتهم وحبهم. الكوليرا بتعبر عن الاضطرابات الاجتماعية والسياسية في الوقت ده. المرض في الرواية دي بيعبر عن هشاشة الإنسان وقدرته على المقاومة على النقيض. أو في نفس الوقت الرواية بتطرح سؤال مهم جدا: هل الحب هو هدف في حد ذاته أم هو وسيلة للهروب من الوحدة والألم؟ ففكرة إن الحب يستمر رغم كل الظروف دي ورغم كل الوقت ده، فهو بيجسد أو بيوضح رؤية ماركيز عن الإرادة الإنسانية. كمان النهاية اللي بتجمع فلورنتينو وفيرمينا هي مش بس انتصار للحب، ولكن هو تساؤل عن جدوى التمسك بالحلم بعد تحقيق الحلم نفسه. ممكن نقول ان الرواية بشكل عام هي خالية تقريبا من الأحداث المفاجئة أو الأحداث الغير متوقعة. أوقات كنت بحس ان الرواية بطيئة أو تكملة أحداث غير مهمة في الرواية، زي مثلا علاقات فلورنتينو اللي كانت كتير بشكل مبالغ فيه. في رأيي أفضل حاجة في الرواية هم آخر 50 صفحة، أجمل 50 صفحة في الرواية. هم دول نتيجة الأحداث والعاطفة اللي كان بيبنيها ماركيز طول أحداث الرواية. فقلة الأحداث في الرواية وزيادة البعد الإنساني هي المسيطرة على أحداث الرواية دي. يعني من المشاهد المؤثرة فيا في الرواية دي، يعني لما فلورنتينو وفيرمينا بيتقابلوا بعد 50 سنة وكلامهم عن ذكرياتهم اللي كانت بتجمعهم وهم لسه شباب، حتى لو كانت ذكريات بسيطة لكن كان موقف مؤثر جدا. يعني الشخصيات كعادة ماركيز طول الوقت غريبة بأفكارها وتصرفاتها: فلورنتينو وتصرفاته الغريبة وحبه العميق، وفيرمينا اللي بتتصرف طول الوقت بكبرياء وتصرفات غير مبررة من الأساس. وكمان في أحداث مقززة من فلورنتينو حتى لو كانت بيمثلها ماركيز في شكل من أشكال الوفاء، زي تعدد علاقات فلورنتينو مثلا. فهي طريقة ساذجة انك تمثل الوفاء بالشكل ده. في النهاية ماركيز بيقول في الرواية دي ان الحب ممكن يكون معجزة، لكنه كمان طول الوقت بيكون تحدي. الرواية بتخليك تفكر: هل انت ممكن تحب بنفس الطريقة او بنفس الشكل ولا لا؟ الحب هنا مش مجرد قصة رومانسية عابرة، لكن فلسفة حياتية وتجربة إنسانية شاملة. لكن السؤال اللي عايز أسأله لكم انتم، يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتس: هل الحب ممكن يكمل بنفس الطريقة رغم مرور كل السنين دي ولا لا؟ وهل الحب مرتبط بالزمن ولا الشعور اللحظي هو الأهم؟ لكن في رأيي الشخصي أنا مش متفق قوي مع الكاتب في الجزء إن البطل ممكن يفضل 50 سنة مش عارف يتقبل رفض حبيبته وتفضل حياته واقفة لمجرد ان هي مش موجوده. اعتقد دي كانت الفكره بالنسبه لي، يعني او الفكره اللي انا مش متقبلها. بس اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، وانا مستني اجاباتكم. هقراها طبعا تحت في الكومنتس كالعاده وهرد عليكم دايما. واتمنى تكون الحلقه عجبتكم. ما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتابعوني تحت على فيسبوك وعلى الانستجرام عشان تبقى ابديتد طول الوقت. واشوفكم الحلقه اللي جايه. سلام.